مرحبا مرة أخرى. الآن سنقوم بتطبيق حول درس عملية العدد الصحة والعدد العشرية فيما يخص أسبقية بالحساب. هناك لدينا ثلاث تعابير جبرية بدون أقواس A و B و C، وتعبير واحد بأقواس D. بالنسبة للتعبير الأول ستلاحظون بأن به طرح وجمع فقط. إذا سنطبق القاعدة الأولى التي رأيناها سنبدأ عملية تلو الأخرى بدءا من اليسار، لأن فيه جمع وترك فقط. أولا يجب دائما ملاحظة التعبير هل فيه جمع وترك فقط. إذا كان فيه جمع وترك فقط فنبدأ بعملية الوحدة. 13 ناقص 6 تساوي 13.4 ناقص 6 تساوي 7.4. ثم نضع الحدود الأخرى. إذا نذكر أن الأعداد تسمى الحدود. تساوي نفس الشيء. سنقوم بعملية مولية لا يجب الخط بين العملية دائما من اليسار. عملية تلو الأخرى 7.4 زائد ناقص 1 تساوي 6.4 ثم زائد 3.28 هي آخر عملية تساوي 8 ستبقى 8 بعد الفاصلة. 2 زائد 4 هي 6 ونضع الفاصلة 3 زائد 6 9.68. إذا سنمر تعبير آخر. سنلاحظ أن التعبير هو كذلك تعبير بدون أقواس لكن به الطرح مختلط قسم جمع ضرب. إذا هنا يجب القاعدة الثانية التي تقول يجب إعطاء الأسبقية والأولوية لعملية القسمة والضرب. سنبحث عن التعابير التي فيها القسمة والضرب. أذكر مرة أخرى هذا التعبير به الجمع والطرح والضرب والقسمة وبدون أقواس. إذا هو يسمى هذه الأعداد المكونة تسمى حدود. 18 حد، 15 مقسم على 3 كلها حد، و10 حد، و4 حد أخير. إذا سننجز القسمة والضرب. إذا تبقى سنضعه كما هو. إذا 18 ستبقى 18 ناقص سيبقى زائد ستبقى 10 ستبقى ناقص. إذا سنقوم بإنزال نتائج هذه العمليات. 15 مقسم على 3 هي 5، 2 4 هي 8. وبعد ذلك عندما نتخلص من ضرب القسمة نطبق القاعدة طبقناها في التعبير A. سنبدأ عملية بعملية 18 ناقص 5 هي 13 زائد 10 ناقص 8. B تساوي 13 زائد 10 هي 23 ناقص 8. عملية بعملية لا ننسى لأنه خرجت من العملية 23 ناقص 8 هي 15. نتيجة نهائية. الآن سنمر إلى هذا التعبير. التعبير ستلاحظونه بدون أقواس وبجمع قسمة ضرب طرح. إذا سوف نذهب إلى الحدود التي توجد. إذا هذا يسمى الحد الأول. الحد الثاني هنا بما أنه هناك القسمة والضرب معا هو هذا كله يسمى الحد الثاني وهذا الحد الثالث، لأن الحدود يكون بين ناقص وزائد أو زائد وزائد فقط أو ناقص وناقص. بالنسبة للأسبقية ستكون هذا التعبير به ضرب القسمة. انتبهوا هنا. إذا سأضع واحد وأضع زائد وأضع ناقص وأضع 2. إذا أريد حساب هذا التعبير. ستلاحظ أن هناك القسمة والضرب معا. قد سبق رأينا تعبير بين القسمة والضرب فقط. رأينا تعبير واحدة بين القسمة والضرب. إذا لما نعطي الأسبقية هنا للعملية الأولى يعني يجب إنزال 16 نقسم على 4 أولا ستعطينا 4. هذه أول عملية ثم في 3. الآن سنحسب تدريجيا لأنه يمكن أن نوضحها مراحل. الآن في المرحلة الموالية طريقة الأسبقية ستكون للضرب. إذا سنضع 1 زائد ناقص 2 ونحسب هذه الجزء يعطينا 12. وبعد ذلك نجمع 1 مع 12 هي 13 ناقص 2 تساوي 11. وهكذا نكون قد أجبنا على هذه. قمنا بحساب التعبير السي تعبير جبري. الآن سنمر التعبير بأقواس ومعقوفات. إذا هنا بالنسبة للتعبير وضعت التعبير الجبري. إذا تعرفون بأن الأسبقية ستكون للأقواس الداخلية. إذا هي الأقواس الداخلية هي هذه، لأن 3 زائد 15 يمكن إنجازها. قد سبق أن ذكرنا بهذا لأن هناك قسمة يجب حساب ما في داخل المعقوفات لكي تكون لنا الأسبقية القسمة على الجمع. لا ننجز القسمة حتى ننجز الجمع حتى ننجز القسمة. وبالتالي الأسبقية من داخل المعقوفات أي ما في داخل الأقواس. ملاحظة أنا قد أعطيتكم هذا التعبير بشيء مهم هنا ستنتبهون إليه، هو أن قلت الأسبقية بما بين قوسين لكن هناك عملية أخرى نفس الأولوية سنقوم بها بنفس الوقت مع 6 ناقص 4 التي هي 8 مقسوم على 2. يمكن أن ننجزها
في نفس الوقت مع 6 أو 4 ونتركها إلى ما بعد، لكن من الأفضل أن نتخلص من القسمة في هذه الحالة. إذا لاحظوا دي تساوي 3 زائد 15 قسمة معقوفة، سأحسبهم بداخل قوسين عفوا. 6 ناقص 4 هي 2، سنتخلص من القوسين مضروبة في 3.5. الآن ناقص 8 مقسوم على 2 لا نفس الأسبق، يمكن حسابها في هذا الوقت نفس الوقت. إذن من الأفضل أن نقوم بحسابها. هذه ملاحظة، وأن 8 مقسوم على 2 يمكن حسابها في نفس الوقت الذي حسبنا فيه 6 ناقص 4 الذي تساوي 3 زائد 15 مقسومة. أسبقي الآن داخل التعبير طريقة حل الضرب، لأنه إذا نغطي المعقوفات نحصل على تعبير بدون أقواس. أسبقي للضرب 2 في 3.5 هي 7 ناقص 3، وبعد ذلك دي تساوي 3 زائد 15. أسبقي الآن ما بداخل المعقوفات التي تلعب نفس دور الأقواس. 7 ناقص 3 هي 4، عفوا 7 ناقص 4 هي 7 ناقص 4 هي 3. ستلاحظون بأن هنا أسبقها بطبيعة الحال القسمة، لأننا تركنا الجمع حتى نقوم بحساب القسمة. زائد 15 مقسوم على 3 هي 5، وفي الأخير نحصل على 2 تساوي 8. هذا فيما يتعلق بالتطبيق على العملية على الأعداد الصحة والعشرية فيما يخص أسبقية الحساب.